الحمد لله أبطال السمرقند من داخل مدينة الباب. الله أكبر، الله أكبر، العزة لله. الله أكبر، الله أكبر. وينك يا أبو يزن؟ وينك؟ لا، الله أكبر. وينك يا أبو يزن؟ أبو يزن عم ناكل ملوخية عندك بالبيت، نحن ملوخية. الله أكبر. هذا هو استراد حلب، هذا دوار تادف يا اخوي.